النبي حرض المؤمنين على القتال الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله يريد الآخرة والله يريد ਉਹ ਚੰਦਾ ਸਾਡੀ ਦੀ ਫਿਲਮ ਬਣ ਗਈ Bom dia, Miranda!